بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بالله العظيم أقسم بالله العظيم أن أراقب الله في مهنتي أن أراقب الله في مهنتي وأن أصون حياة الإنسان في كافة أدوارها وأن أصون حياة الإنسان في كافة أدوارها في كل الظروف والأحوال، في كل الظروف والأحوال، باذلا وسعي في استنقاذها باذلا وسعي في استنقاذها من الموت والمرض والألم والقلق، من الموت والمرض والألم والقلق، وأن أحفظ للناس كرامتهم وأن أحفظ للناس كرامتهم وأستر عوراتهم وأستر عوراتهم وأكتم سرهم، وأكتم سرهم، باذلا رعاية الطبية باذلا الرعاية الطبية للقريب والبعيد للقريب والبعيد والصالح والخاطئ والصالح والخاطئ والصديق والعدو، والصديق والعدو، وأن أثابر على طلب العلم وأن أثابر على طلب العلم وأسخره لنفع الإنسان لا أذاه، وأسخره لنفع الإنسان لا أذاه، وأن أوقر من علمني، وأن أوقر من علمني، وأن تكون حياتي مصداق إيماني وأن تكون حياتي مصداق إيماني في سري وعلانيتي، في سري وعلانيتي، نقيا مما يشينني نقيا مما يشينني أمام الله ورسوله والمؤمنين، أمام الله ورسوله والمؤمنين، والله على ما أقول شهيد. والله على ما أقول شهيد. لو جينا تخيلنا الانطباع الأول اللي بيجي في دماغنا لما نسمع كلمة الطب، إيه أول فكرة أو حاجة بنتخيلها؟ يعني مثلا بنتخيل عمليات وكتب الطب الكبيرة والمعقدة وجسم الإنسان والأمراض والموت، دي كلها حاجات بترتبط بكلمة الطب. طيب خليني أسأل سؤال تاني، إيه اللي بيجي في دماغك لما تسمع كلمة كورونا؟ والله يا سيدي وباء عالمي ولسه لحد الآن الطب بيعالج فيه، وبصراحة ده وضح وركز أكتر على أهمية الطب والدكاترة في حياتنا وإزاي هم كانوا ملايكة العالم في مكافحة المرض. كانت دايما فترة الأوبئة بتكشف للكوكب كله عن جيشه الأبيض، أو على الأقل بتعرفه قد إيه هو محتاج يبني الجيش ده. فترة زي فترة وباء الطاعون، الوباء اللي في سلالة واحدة من سلالاته قدر يحصد من 30 ل 50 مليون بني آدم، يعني ما يقارب نص سكان الكوكب وقتها. كانت كفيلة الفترة دي إنها تغير تفكير الناس وتخليهم يلجأوا لعلم الطب، العلم اللي اتهموا صاحبه زمان بأعمال السحر. طيب تعالى نعرف إيه هو الطب. الطب هو علم تطبيقي وعملي بيجمع الخبرات الإنسانية في الاهتمام بالإنسان في حالة مرضه بس؟ لا، الطب علم بيهتم بالإنسان في جميع حالاته سواء مرضه أو صحته. الطب البشري مجال واسع جدا وفيه تخصصات كتيرة ممكن الواحد يختص فيها، وده بيعتمد على حب الشخص لإيه وهو في كلية الطب عشان يختار مجال التخصص اللي هيختص فيه. بس قبل ما نروح للتخصصات لازم تعرف إن كل طبيب وطبيبة بيكون عندهم أسس مهمة جدا في الطب، وهي مقسومة لجزئين. الجزء الأول Basic Science والتاني Global Health. البيزك ساينس عبارة عن 4 مواد، أولهم البايوكيمستري أو الكيمياء الحيوية. مهم جدا إن الدكتور يكون عنده فهم فيها لأنها بتشرح لنا أسس المركبات الحيوية اللي في جسم الإنسان زي البروتينات والدهون والكربوهيدرات، ودي من أهم الأسس اللي نعرفها في الطب. ومن بعدها البيولوجي أو علم الأحياء. لازم الدكتور يكون عنده فهم كويس في أسس تركيب الخلايا ومهمة كل خلية في الجسم. وبعدها الكيمستري أو علم الكيمياء، فكرة التفاعلات الكيميائية المسؤولة عن شغل الأدوية. لازم الدكتور يكون عنده فهم كويس فيها، لازم يبقى فاهم الأدوية بتشتغل إزاي وفي ظروف إيه وداخلة جسم الإنسان تعمل إيه. وأخيرا الفيزيكس، مثلا شغل الفلويد داينامكس بقى بالنسبة للدم وفهم ضغط الدم نفسه جوه الأوعية. الدكتور على الأقل بيكون عنده فهم بسيط في ال4 مواد دول عشان مش بس يبقى قادر يوصف ده للمريض، بل يقدر كمان يفهم أسس الأمراض بتبتدي إزاي. وهيساعده في ده كمان البيزك جينيتكس اللي هو علم الوراثة. عن طريقه هيدرس الدكتور الأمراض اللي بتنزل من الأهل للأولاد، والأمراض دي المفروض إن الدكتور يقدر يعرف إحصائياتها ونسبة انتشارها وقد إيه فرص تناولها للأولاد والمجتمع اللي بيعيش فيه، عشان يكون عنده فكرة عامة عن طرق الوقاية ويفهم مدى خطورة المرض على المجتمع، وده بقى بيحدده علم الابيديميولوجي. وآخر حاجة البابليك هيلث اللي بتصب اهتمامها على الفرد بشكل خاص وعلى المجتمع بشكل عام.
دلوقتي بعد ما اتبنى لطلبة الطب أسس سليمة يمشوا عليها، هيبدأوا يدخلوا في المرحلة العملية، وهي إنهم يبتدوا يدرسوا أجهزة جسم الإنسان بتعمق، وهي مقسومة ل9 أجهزة مختلفة وليهم دور كبير جدا في جسم الإنسان. وبالتالي بقى في 9 تخصصات لدراسة الأجهزة دي. أولهم البالمونولوجي، وده الجهاز التنفسي. بعده الكارديولوجي، وده طب القلب وأمراض القلب. نفرولوجي، ده طب الكلى وأمراض الكلى. دايجيشن اند ميتابوليزم، ده علم أو طب الهضم والتمثيل الغذائي. immunology، ده طب المناعة. infection، ده طب العدوى والأمراض والأوبئة المنتشرة. musculoskeletal system، ده جهاز العظام والجهاز اللي بيغطي العضلات. reproductive system، جهاز تناسلي. وأخيرا النيورولوجي and human behavior، وده علم جهاز الأعصاب وسلوك البشر. وفي بقى 7 مواد لازم طالب الطب يدرسهم في كل تخصص من التخصصات دي، بحيث لما يجي يتخصص في مجال معين يكون عنده فكرة شاملة حتى لو بشكل خفيف عن بقية جسم الإنسان. والمواد دي هي الاناتومي، ده علم التشريح. هيستولوجي، ده علم الخلايا. امبريولوجي، ده علم الأجنة. epidemiology، علم إحصائيات الأوبئة. باثوفيزيولوجي، ودي بتتكلم عن تكون ونمو المرض جوه جسم الإنسان من بدايته لآخره. باثولوجي، ده علم الأمراض بشكل عام. وأخيرا الفارماكولوجي، وده علم الأدوية وإزاي بتشتغل في جسم الإنسان. يبقى دول كده بشكل عام المواد الأساسية اللي بتغطي ال9 تخصصات اللي اتكلمنا عنهم في مجال الطب البشري، اللي بيدرسها الطالب باستفاضة بحيث يقدر يحدد شغفه رايح فين، وعلى أساسه يختار التخصص اللي هيناسبه.